سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، سبحان الملك القدوس، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار، أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين حمدا نائمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا، يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد بالقلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقود الأرواح وهدائها، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشئا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك عملا صالحا، ونسألك دينا قيما، ونسألك خيرا كثيرا، ونسألك العفو والعافية، ونسألك تمام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وتخشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا. يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين، وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.